هذا واش كتب لي ربي. ما عنديش زهر. حلمي صعيب. حلمي مستحيل. هذه العبارات بزاف سمعناهم، بزاف شيرات، بزاف شاشرة. يقول لك أنا راني نحلم غير في الريح، ما عنديش أحلام، ما عنديش طموحات، ما عندي حتى حاجة نقدر نحققها. وسيرتو إلا كانوا الناس اللي في عوض يدعموك ويشجعوك باش تحقق أحلامك وطموحاتك هما اللي يحطموك وهما اللي يظلموك ويزيدوا يضيعوا لك حياتك والمستقبل تاعك. هنا لازم تقول ستوب، لازم تحبس هذيك المعاناة وترجع تخمم غاية، وكيما يقولوا الضربة اللي ما تقتلكش تقويك. الحكاية تاع اليوم حكاية سمية من باتنا، بعد ما حقروها وظلموها وحبسوها من القراية وزوجوها بالسيف بإنسان قاع ما كانت باغيته، قررت باش ترجع وتحقق قاع أحلامها. السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم غايه ومهنيين وفرحانين نتوما وكاع العائله تاعكم. كما راكم تشوفوا عاودت رجعت لكم فيديو جديد وحكايه جديده. الحكايه تاع اليوم بزاف شابه، حكايه ترمز للنجاح، للمثابره وللاراده. ان شاء الله تسمعوها للاخير وتستفادوا وتاخذوا منها العبره. وقبل ما نبداو الحكايه تاعنا كالعاده نرحب بالمشتركات اللي انضموا للقناه، نقولكم شرفتوني ونورتوني، والوفيات نقولكم ربي يفرحكم وربي يخليكم ليا. ما تنساوش جامو بارتاج، ويلا شيرات نبداو الحكاية تاعنا على بركة الله. تقول سمية: في عمري 31 سنة، متزوجة وعندي زوج بنات وولد، عندي 14 سنة زواج. بدأت حكايتي كي كان في عمري 18 سنة. في هذاك العام كنت راح نفوت الباك وكنت ندي معدلات شابين، وعندي خويا جامي يقرا، كان دايما يهددني يقول لي هاد العام إلا ما جبتيش معدل الشباب راح نحبسك من القراية حتى ولو طلعتي. كبرت على هذه التهديدات ملي كنت نقرا في الابتدائي وهو يهددني ويخوفني انه يحبسني من القراية. سيرتو من امه وبويا قاع ما يهدروش معاه، هو الكبير، يعني هو كبير علينا وهو يحكم فينا. اختي الكبيرة زوجها واختي الصغيرة حبسها بكري. المهم قعدت على هذاك الحال وخايفة من التهديدات، سيرتو من عندنا خونا غي واحد وعاطيين له قاع المسؤولية والصلاحيات باش زعما يحكم فينا، وهما في عوض يقولوا له يا ولدي ما ديرش كيما هاك، ما تحقرش خواتاتك، يقعدوا فرحانين كي شغل حاسينه باللي راه حاجة كبيرة ولا ما على باليش. كي نقول لما تقول لي هذا خوك الكبير ولازم تسمعيه هدرته، ما يخلينيش نلبس كيما الشيرات، ما يخلينيش نخرج، ما يخلينيش مام با نقعد مع صحاباتي شوية ولا نروح نراجع عندهم، يعني مسيطر عليا بدرجة ما تتوقعوهاش. وكل يوم الصباح يوقف قدامي ويشوف اسكو راني دايره مكياج ولا دايره كحل ولا لابسه حاجه زعما ما توالمهش هو. لا علينا، قعدت على هذيك المعاناة حتى اللي لحق الامتحان المصيري واللي هو البكالوريا. الصباح هذا كي نط خويا قعد يلقط لي في الهضره، يحوس يشلوشني باش ما نقراش مليح وانا ما على باليش. اما كي شغل فاقت به قعدت تقول لي يا بنتي غير روحي، قلت لها اما لازم نشرب قهوه ولازم زعما نورمالمون تيا هي اللي تقولي لي قعدي وفطري، اما قاعد تقولي غير خرجي غير روحي. اي انا يا رحت رفدت صوالحي ورحت فوت الامتحان وعاودت رجعت للدار. قعدت واحد السيمانه ولا سيمانتين وانا نشوف في خويا مقلوب، وعاود ولا يهددني، قال لي لو كان ما تجيبيش معدل مليح فوق 14 مستحيل نخليك تدخلي للجامعة. انا الحمد لله كنت متوقعة ندي 18 ولا 19 خاطر خدمت غاية وكنت ندي مليح. المهم فاتوا واحد 20 يوم ولا 21 يوم وخرجت نتيجة البكالوريا، اديت معدل 16، يعني هو قال لي 14 ولا نحبسك، انا اديت 16. غاضني الحال كي ديت هذاك المعدل خاطرش كنت خادمة غاية وكنت متوقعة اني ندي 18، يعني على الاقل ندي 18. بصح قعدت فرحانة من بعد، قلت انا خويا قال لي لو كان ما تديش 14 ما تدخليش للجامعة، يعني خويا كان حاسبني راح نفشل ولا ما راحش نقرا مليح. المهم الحق نهار الدخول الجامعي
موجدة روحي وشارية قش جديد وشارية كاع الحاجة اللي نسحقها، وبديت نشم ريحة النجاح وريحة تحقيق الأحلام. كان في خاطري نكون صيدلانية، هذا الحلم ملي كنت صغيرة وأنا نحلم به. المهم هذاك النهار تاع الدخول الجامعي اداني خويا وصلني باللوطو. قلت معليش خويا وراه باغي يوصلني. انا دخلت رحت للمدرجات الجامعية وهو رجع للدار. كي رجعت عشية انايا لقيته محمي الدار وقالبها. الجامعة مشي مليحة وفيها غي منا وفيها منا، زعما شوه لهم المنظر تاع الجامعة البويا وما. انا قلت له كاع مكاش منها هاد الهضره. هذاك النهار كليت صوته كبيره قدام بويا وما ومكاش اللي يقدر يسلك عليا. من بعد جات عندي مال الشومبره تسكت فيا. كي قلت لها ما كيفاه يظلمني ويحقرني كيما هاك، قالت لي لا راكي باغيه تقراي، السكتي خيطي فمك حتى اللي تتخرجي. قلت لها صحه. قعدت ساكته وصابره، بصح ما كنتش حاسبه باللي خويا غادي يدير لي مكيده ويخرجني من الجامعه. يعني كان كل يوم يقعد يقارع لي غير غلط باش يحبسني حتى لواحد النهار. وكان هذاك النهار بالنسبة لي نهار مشؤوم. كان عندي حوالي شهر شهرين ملي كنت نقرأ في الجامعة، يعني ما كانش عندي مدة طويلة. جاو واحد الطلاب يقراو معايا في الجامعة جايبين بروجيات وقعدوا يورولي فيهم. هذا الطلاب شاشرة وشيرات وانا قعدت في وسطهم ونقرا ونشوف. بحكم انا زعما نعرف نقرا غايه ودايا معدل كبير، قاعده في وسطهم ونشرح لهم حتى جا خويا جبدني من وسطهم وطاح فيا بالصفعه بالكوسبي حتى ولاني في وفمي يسيلو بالدم قدام قاع الناس وما قدرتش مام با نقدر نوض. عيطوا للاجو حكموه وعيطوا الجدرميه جاو داوه وزادوا داوني انا معاه. قالوا لي تفتحي محضر يعني تشكي بخوك. قلت لهم لا انا قعدت خايفه. قلت لهم نورمال وعادي وقعدت نسقم في روحي يعني كلي ما صرا والو. عياو فيا ديري سرتافيكا باش تدافعي على روحك. انايا تما درت غلطه كبيره، قلت لهم ما ندير لا سرتافيكا لا والو، هذا خويا وزعما صارت غلطه. بعد يومين خرجوه وانا كنت نقرا، يعني كنت مصوته وكنت نروح نقرا في هذوك يومين. وبعد ما خرج يا خواتاتي حلف عليا وقال لي والله يا الجامعة ما تعاودي تحطي فيها كراعك. عيت نبكي عيت نشكي لهم خلوني نقرا، ما نعاودش ندير هاك ما نعاودش نروح هاك. وبدون جدوى كما يقولوا ما كانش اللي يقدر يوقف له ويقول له لازم تقرا وتكمل قرايتها. هنا ظلامت الدنيا بين عينيا وحسيت باللي صاي يعني أحلامي وطموحاتي أني نكون صيدلانية تغبروا قدام عينيا. صحة قعدت هكاك على هذيك الحالة. عياو صحاباتي يجوني للدار روحي رجعي تقري حتى الأساتذة وتواصلوا معايا. بصح قلت لهم صاي الجامعة كان حلم ودروك صاي زعما ما نقدرش نعاود نجي نقرا وقطعت لياس. وبعد مدة وجيزة شهرين ولا 3 شهور سمعت خويا يهدر مع أمه. قال لها البنت راهي كبيرة وما راهي لا تقرأ لا تخدم، لازم تتزوج وتدير دارها وولادها. دخلت عليه تما قلت له ما عندك ما دخلك في حياتي، حبسني من القراية ما خليتنيش نعيش حياتي ونحقق أحلامي. دروك في الزواج ما تدخلش روحك، أنا اللي نخير الزوج اللي نعيش معاه. تاني هذاك النهار يا خواتاتي دقدقني بالصوت وقبلت بهذاك العريس وقلت له صحة خليه يجي ونشوفه. يعني كنت عايشة حياة السيطرة والظلم. وجا هذاك النهار اللي نشوفه ويشوفني ما نكذبش عليكم ما عجبنيش كاع، لا في القعدة تاعه ولا في الهضرة تاعه، زعما ما عمر ليش عيني صراحة. سيرتو كي شفت امه تقول لها هدر توري له كي يهدر معايا. لا علينا انا كي شفت خويا مصر وباغي يزوجني بالسيف قبلت بيه. وجا نهار العرس يعني ما قعدناش بزاف واحد 20 يوم ولا وتزوجت بيه. على بالي غادي تسقسوني الجهاز والذهب ومنا كل شي درته في 20 يوم وديت غير على حسابي، يعني ما كترت ما والو. انا اصلا كنت نحوس غير نروح ونتهنى من خويا. رحت معاهم في السيمانة الأولى لقيت الزوج تاعي ما عندوش شخصية، بوه يحكم فيه وامه تحكم فيه، وزيد امه متشحاحة لدرجة ما تتوقعوهاش. حتى الملح وتقول لي ما تكثريش في الماكلة، كل شي راه غالي، المعيشة راها غالية. وزيد كانت تحذرني وتقول لي ردي بالك تحملي في العام الأول.
بصح انا كاع ما ديتهاش فيها، كنت عايشه نورمال، نطيب كيما نبغي، نقارع ربي يرزقني بالاطفال، زعما عادي، ما كنتش كاع دايرتها في راسي. وكاع هكاك وربي ما رزقنيش بالاطفال حتى اللي فات عليا عام، وانا مع هذيك المعاناه في الحرمان، وعجوزتي تقول لي ديري هاك ما ديريش هاك، ما تروحيش لداركم بزاف، زعما عانيت معاها. وحتى كي خصني كوسميتيك ولا تخصني بدعيه تقول له هات انا نشري لها، وتروح صح هي تجيب لي اي حاجه، حتى اذا كانت هذيك الحاجه كاع مانيش باغيتها. وقعدت على هذاك الحال قلت لكم حتى اللي زيدت بولدي. هنايا قالت لي روحي نفسي عند امك، انا ما نرفدك ما والو. قعدت صابره وساكته، رحت عند امها رفدتني. خويا ما خلانيش نكمل 40 يوم وقال لي رجعي لدارك، راكي متزوجه بدارك. رجعت لداري وانا يا حزينه، كارهه معجوزتي وكارهه من خويا اللي حاوزني من الدار. والحاجة اللي كانت مقنطتني ومخليتني كارهة وفي حالة نفسية جد مزرية، أنه هذيك حماتي اللي قاعدة في الدار تقرأ في الجامعة وتضلي تراجع في الليل، وأنا يا قاعدة نربي في ولدي. قلت علاش أنا تاني لو كان كملت قرايتي، لو كان لقيت اللي ساندني. وزيد عجوزتي ما تحرمها من حتى حاجة، مقلشتها تقولها قراي وهي بالعكس قاع ما هيش باغية تقرأ. لو كان مشي عجوزتي تقولها نشري لك هذه ونجيب لك هذه، قاع ما تروحش تقرأ. في ذاك الوقت أنا ما كنتش كبيرة بزاف، كان عندي 20 عام و6 شهور هكا، وولدي غي كي زاد. لا علينا بديت نغير وبديت نخمم أني نكمل قرايتي، بصح الزوج تاعي قاع ما بغاش، عييت فيه. وماشي غير هو، حتى عجوزتي قالت لي كيفاه تقراي وربي ولدك وقومي بدارك، ولو كان عينك في القرايه، لو كان قريتي كي كنتي عزبه، علاش حبستي القرايه وتزوجتي؟ هنايا كي شغل بلعت لي فمي. بصح ما قلعتش الفكره من راسي، بالعكس زدت تمسكت بيها. قعدت كل يوم نهبل راجلي، كل يوم نبكي له. قال لي صحة، بصح ولدك وين تخليه؟ قلت له ولدي نخليه عند امه، امه هي اللي تشده، وانا يا نروح معاك الصباح ونجي معاك العشيه، وزعما حتى نكمل قرايتي. راجلي قبل، وهذه الحاجه اللي كنت حاسه باللي مستحيل راح يقبلها. هنا عرفت باللي الزوج تاعي يبغيني. عجوزتي ما صابت ما تقول، وحتى شيخي وقاع الدار كانوا مصدومين. الزوج تاعي جامي قال لهم لا ولا رفض لهم طالب. مضاري انا نقول له كاش حاجه يقول لي لا، وما راها قالت وما راها دارت. بصح في قرايتي مانيش عارفه كيفاش حتى قبل وجا معايا. المهم رحت لما وقلت لها ما راني قررت انا والزوج تاعي نكمل قرايتي، سيرتو من الزوج تاعي قاري ولاباس عليه ومحاسب، يعني تقبل هذيك الفكره تاع نعاود نقرا ونعاود نحقق احلامي. وما قالت لي كيفاه يا بنتي بعد عامين زواج وراه عندك ولد باغيه تقراي؟ قلت لها ما الا كي باغيه تشدي لي ولدي صحه، ما راكيش باغيه قولي لي. وكي العادة خويا يحاول باش يوقف في طريقي، قال لي كيفاه ودروك راكي كبيرة وش من قراية، وربي ولادك وقعدي في دارك، دوك راجلك كاش ما يدير لك ولا يطلقك. قلت لها روح نقول لك ما تدخلش روحك فيا، هذه حياتي وقرايتي وراح نقرا وننجح وانت تشوف فيا. ازعف وخرج. وما قالت لي يا بنتي انا غادي نشد لك ولدك ودبري راسك، انا يا ماذا بيا نشوفك ناجحه وتروح لك هذيك العقده النفسيه اللي راها فيك. وكما كان الحال قعد ولدي عند امه، وانا نروح نقرا ونرجع للدار، نروح نقرا ونرجع للدار. كانت عجوزتي تحوسني باش نحبس من القرايه، شادير ما توجد له فطور لعشاء، باش الزوج تاعي كي يجي يقول لي حبسي راني مهمل وراني ما ناكلش في الدار. وليت نطيب الماكله بالزياده، نغسل له قشه، وزدت تهليت فيه أكتر وأكتر. هنا الزوج تاعي ما صاب ما يقول، وزيد شافني ناجحة ما شاء الله. بلا ما نحكي لكم بعض التفاصيل اللي صراولي، الحمد لله دروك راني مكملة قرايتي وراني فورماسيانة. أكيد بعد ما تعذبت بزاف باش كذبت الخدمة، خدمت في السبيطار، خدمت في لابوراتوار، خدمت شعال من خدمة. بديت نحقق حلمي قبل 12 سنة، ودروك الحمد لله بعد ما فاتت هذه 12 سنة راني راضية على روحي وراني بزاف فرحانة. وإن شاء الله تكونوا سمعتوا حكايتي اللي حكيتها لكم بكل اختصار، باش أي وحدة عندها حلم عندها إرادة ما تخليهاش تروح غير هاك. زيروا رواحكم وحقوا أحلامكم، وما تديروش على هذوك الناس السلبيين اللي دايما يبغوا يحطمونا وما يبغوناش نحقوا أحلامنا، دايما يبغوا يشوفونا الأرض.
هذه هي الحكايه تاع اليوم الشيرات، حكايه سميه. ان شاء الله نكون قدرت نحكيها لكم بكل اختصار، وحكيت لكم بعض التفاصيل اللي تقدروا تفهموا بهم الحكايه. بزاف الشيرات كي نحكي لهم حكايه يقولوا لي كاين حلقات ناقصه، كاين منا خطره الشيرات الله غالب. نبغي نختصر لكم الحكايه باش تفهموها غايه. ودروك الشيرات لحقنا لنهاية الحكاية تاع اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم واستفاديتوا منها. ودروك ما بقى عليا غير نقولكم تهلاو في رواحكم، نلتقي إن شاء الله في فيديو جديد وحكاية جديدة. سلام.